يا خليفة رسول الله. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ تحياتي لكم شباب. رايد من عندكم طلب صغير، وان شاء الله ما تقصرون وياي، كان شاب وكان بنيه، اين من عندنا فيلم سينما باي ذنب قتل. شوف يعني الاسم ايش قد حلو وترتيب. يعني عندنا هاي القناة اعلام مواكب تشابيه اهل البيت، يعني موكب اهل البيت عليه افضل الصلاة والسلام. فاريد من عندكم نشترك، بس نريد الاشتراك بالقناة كل شيء ما اريد. الرابط مالت القناة راح انزله هذا الاسبوع. مشتركين بيت قد قليلين، يعني ب 630، يعني كلش قليلين بيت. فنريد نوصلها 2000 او 3000، واللي راح يطب على هذه القناة الموجودة كل هم نسق الرابط ويدسها لاصحابه الاصدقاء، فخلوها شوي يصير لنا مجال نريد ننزل بيها تمثيل وقعة الطاق، يعني ايش قد يعني حلو.